Donc bonsoir tout le monde. اليوم غنبداو la première série في la vidéo بالنسبة لي فيديو ديال لي تي دي. دونك غنشوف هاد لا فيديو الكوريجي ديال ليكزارسيس 1 شحال من واحد صيفط لي قال لك لي فالور دوك لي مونطون منين جبتيهم اكس موان ايكغيك منين جبتيها وداكشي كامل اليوم غنشرحوه في هاد لا فيديو. دونك هنا كتبت لكم ليكزارسيس هنايا. نبداو بليكزارسيس مي الديمارش ديالنا كيما شرحنا في لو كور. بالنسبة للديمارش دو ريشيرش اوبيراسيونيل تنبداو بالبروبليم. دونك عندنا هنا في ليكزارسيس بروبليم دو ماكسيميزاسيون، سوا تكون الماكسيميزاسيون دو بروفي اولا تكون عندنا مينيميزاسيون دو كو. هنا عندنا ماكسيميزاسيون دو بروفي. دونك عندنا اون فابريكاسيون ارتيزانال برودوي دي زارتيكل دو بورتري اي دي زارتيكل ديمو. دونك عندنا خصنا ساعة وحدة باش نديرو فابريكاسيون ديال بوتري وعندنا 4 اور باش نديرو ان ايميل اللي عندنا هي هادي. مي نبداو حنا بالديمارش ديالنا ونبقاو نخرجو حاجه بحاجه. عندنا موديليزاسيون هي لا دوزيام ايتاب بالنسبه للديمارش اللي عندنا. لا موديليزاسيون فيها 3 ايتاب، فيها شوا دي فاريابل، فونكسيون اوبجيكتيف او بيان فونكسيون ايكونوميك، وعندنا لي كونترانت. نختارو لي فاريابل ديالنا نوطون x et y les nombres d'articles de poterie et des émaux. عندنا x هو الكمية ديال لي زارتيكل دو بوتري اللي خصني ندير لا الفابريكاسيون ديالها، و y لو نومبر دارتيكل بالنسبة لي زيمو، وعندي z هي لا فونكسيون اوبجيكتيف سميوها z ولا سميوها f. داكوغ. بالنسبة لا فونكسيون اوبجيكتيف ها شوا د فاريابل اختاريت x و y و z. بالنسبة لا فونكسيون اوبجيكتيف عندنا الماكسيميزاسيون ديما تكون لي مع البروبليم. عندي الماكسيميزاسيون بروفي هي هادي ماكس دو زد. غنمشيو للبينيفيس عندي هنايا في ليكزارسيس. لي كونترانت خليهم هما عندي لي كونترانت. تنمشيو للبينيفيس عندي 20 درهم تنربح سور لا مارج سور كو فاريابل. بالنسبة للارتيكل الواحد ديال البوتوري تربح فيه 20 درهم، تنبيعو ب 20 درهم. بالنسبة للايميل واحد شحال عندي 60 درهم تربح فيه. لا مارج سور كو فاريابل هي 60 درهم. دونك عندي 20 درهم فوا لا كونتيتي ديال اكس ا فابريكي، وعندي 60 درهم فوا لا كونتيتي دو ايكغيك ا فابريكي. هادي هي لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالي، هي لا مارج اوبتيمال. حيت في لا كيسيون تيقول شنو هو البروفي اوبتيمال، هو هذا، هي زد. نمشيو بالنسبه لي كونترانت. لي كونترانت نبداو بلي دوني اللي عندي في ليكزارسيس. شنو قلنا؟ عندنا خصنا ساعة وحدة باش نديرو لا فابريكاسيون ديال بوتوري واحد، وعندي 4 السوايع خاصني باش ندير ايميل واحد. دونك بوتوري ساعة وحدة، ايميل عندي 4 السوايع. داكوغ. هادي هي الكونترانت الاولى. عندي لا شارج دو طرافاي بوغ لي زيمو. باش لا شارج التكلفة ديال لي زيمو ne doit pas dépasser celle de la poterie. يعني شنو هما لي زيمو؟ ليميل نسميه إيكغيك، وخصني 4 السوايع في إيكغيك. دونك 4 السوايع ديال إيكغيك مالهم؟ ما خصهمش يفوتو ليا 160 زائد إكس. شنو قالك هنا؟ نو دوا با ديباسي سيل دو لا بوتوري بلوس، يعني ما خصهمش يفوتو إكس بلوس 160 ساعة أخرى. هادي هي الكونترانت الثانية. داكشي علاش درت هنا 4 إيكغيك إيكال انفيريور أو بيان إيكال 160 زائد إكس، ورديت إكس لهاد الجهة رجعتلي بالموان. داكوغ. دابا نمشيو للكونترانت الاخرى. لا برودكسيون دارتيكل دو بوتوري ne doit pas excéder de plus de 30 unités la production ديمو. يعني شنو؟ ندير لا برودكسيون ديال لارتيكل باش ندير لا برودكسيون ديال بوتوري ما خصوش يفوت ليا 30 unités لا برودكسيون ديمو، يعني لا برودكسيون ديمو بلس 30 unité وحده اخرى. هادشي كامل ما خصوش يفوتها. يعني شنو؟ ندير البوتوري هو اكس، ما خصنيش يفوت ليا 30 زائد إيكغيك زائد داكشي اللي غندير لا فابريكاسيون د إيكغيك. هادي هي كونترانت دو مارشي أو بيان كونترانت إيكونوميك. يعني المارشي ديالي ne peut pas absorber la totalité ديال ما برودكسيون. دونك عندي واحد لي كونترانت دو مارشي، يعني تيقولك المارشي تيحتم عليا ندير لا فابريكاسيون ديال إيكغيك بلس 30 unité بالنسبة لإكس. دابا غنمشيو Le nombre d'articles à fabriquer ne doit pas dépasser H 80 unités. Donc,
لو مارشي ديالي بالنسبه للبوتوري ولي زيمو المارشي ديالي نو بو با ابسوربي كاع لا برودكسيون ديالهم بجوج يعني هما الا درت لا برودكسيون ديالهم بجوج ما خصهمش يفوتوا ليا 80 هادي هي كونطرانت وحده اخرى د المارشي دابا نجي نجمع لي كونطرانت ديالي لي كونطرانت ديالي ها هو عندي رديت عندي هادي بالموا خرجتها رديت الموا x بلس 4 y ما درت والو هنايا بقات لي هي عندي x موان y ها هي بقات لي عندي x بلس y ها هي عندي ها الكونطرانت الثالثه هاد لي دو كونطرانت علاش زدتهم عندي x supérieur ou égal à 0 وعندي y supérieur ou égal à 0 on ne peut pas produire moins x unité c'est-à-dire ما خصنيش ندير ما نقدرش ندير لا فابريكاسيون ديال ناقص برودوي ناقص ارتيكل ما يمكنش يعني ما تيكونش عندي لا برودكسيون هي 0 ولا بلس تكون عندي ان ارتيكل ولا 2 ولا 3 داكشي علاش ديما تنكون في لا كونتيتي ديما تكون عندي x و y supérieur ou égal à 0 d'accord غنمشيو للريزولوسيون دو بروبليم دونك الديمارش ديالي دو ريشيرش اوبيراسيونيل بروغراماسيون لينيير عندي البروبليم عندي الموديليزاسيون انا ساليت لي زيتاب ديالها بثلاثه هي فيها شوا دي فاريابل فونكسيون اوبجيكتيف و لي كونترانت وعندي لا ريزولوسيون دو بروبليم بار لا ميثود غرافيك دونك في لو كور اللي كنت درت عليه فيديو كنا شفنا لا ريزولوسيون دو بروبليم بار لا ميثود دي فاكتور رار وشفناها بار لا ميثود غرافيك اللي فيها دو ميثود فيها ميثود دي دروات باراليل و ميثود دو ريسونسمون دو سومي وغادي نشوفو ابري لا ميثود الجبريك ولا دو سامبلكس اللي غنحتاجوها ملي تيكونوا عندنا بليزيور فاريابل اكثر من دو فاريابل هاد لا ميثود غرافيك ولا ميثود دي فاكتور رار تنخدموها غير ملي تيكون عندي دو فاريابل ما تيكونش عندي فوق دو فاريابل داكور la résolution du problème par la méthode graphique عندي درت لكم واحد لي زيتاب نحترموهم من الاحسن باش يكون عندك داكشي équilibré. La première étape consiste à transformer une équation en une équation. C'est-à-dire هاد لي زينيكواسيون نردهم دي زيكواسيون دونك نردهم كلهم عندهم ايغال صافي تنرد هاد اصغر من يساوي كنردها ايغال كاملين ها هي عندي لا بروميير ايتاب. لا دوزيام ايتاب ليكواسيون كارتيزيان دو دروات اش تعني هي تنخرج واحد المجهول تنخليه بوحدو نشوف شحال تيساوي هنا خرجت ايغريك فيهم كاملين لقيت شحال كتساوي هادو هما لي كونطرانت وهما لي دروات اللي غنرسم سميت لكم انا كل دروات بوحدو عنده سميه. دونك troisième étape donc la deuxième étape هي l'équation cartésienne. troisième étape غادي شنو ندير باش نرسم دروات شنو خصني غادي خصوني دو بوين يعني غادي خصوني دو بوين في دروات 1 دو بوين في دروات 2 اي دو بوين في دروات 3 داكشي اللي غندير غادي نجي نبقى نعطي اون فالور لايكغيك ونعوض في اكس وغنجي نعطي عاود اون فالور لاكس ونعوض في ايكغيك دروات 1 عطيت الاكس 0 غتعطيني هي 160 على 4 هي 40 غادي نعطي عاود الايكغيك 0 تنعطيها 0 هي اسهل فالور تقدر تعطيها نعطيو الايكغيك 0 غتعطيني اكس هي موان 160 هنا الدروات الاولى عندي فيها دو بوين داكو غادي نمشيو عندي 0 40 ها هي 0 40 عندي 0 موان 160 بحال الدروات الاولى بقاو ركزوني مزيان مع هاد الدروات 1 هاد الدروات 1 شنو كنت قلت لكم في لوكور ننصحكم تشوفوا لوكور قبل ما تشوفوا الكوريجي ديال تي دي. بالنسبه لا دروات اما تيكون عندي لي سوليسيون هنايا فوق ولا تيكونوا عندي لي سوليسيون لتحت ما يمكنش يكونوا عندي هنا ويكونوا عندي هنا داكشي علاش ندير واحد الحاجه تنمشي نشد البوين او تنتيستيها البوين او شنو فيها كوبل 0 0 تنمشي نعوضها في لينيكواسيون حيت الدومين دي سوليسيون ديال لينيكواسيون اللي تنخدم عليه ما نخدمش على ليكواسيون كنعوض هنا 0 0 0 في اكس و 0 في ايكغيك دونك راه 0 راه اصغر من او يساوي 160 دونك راه صغر من 160 دونك شنو تنقول هنا يعني عندي واحد البوين هنايا ابارتيان الدومين دي سوليسيون ديالي دونك ما يمكنش يكون لي سوليسيون هنا ملي كاين واحد البوين هنا راه غادي يكون الدومين دي سوليسيون هنا لتحت ما يمكنش يكون هنا الفوق داكوغ هذا بالنسبه للدروات الاولى دونك هاد الفوق كامل ديال هاد الدروات ما فيهش لي سوليسيون مشى نمشيو دروات 2 عندي دروات 2 عندي اكس و ايكغيك نعطيو الاكس 0 نعوضو في ايكغيك لا ميم شوز عندي 30 30 داكوغ غادي نعوض عندي 0 ناقص 30 عندي 0 30 هي هادي نرسم لا دروات الا جيت
هاد لا دروات ودرت التيست ب او، غنلقاو عاوتاني او راه ابارتيان للدومين دي سوليسيون. دونك هادي كامل اللي لتحت ما داخلاش. شنو قلنا؟ دونك هادي اللي لتحت داخله وهادي ما داخلاش هنايا. دونك هاد تريونغل اوفر هو اللي داخل، هذا كامل هذا كامل هذا كامل داخل، باقي هذا كامل حتى هادي راه داخله عندي. مازال ما رسمتش دغوات تخوا. دابا غادي نشوفو دغوات تخوا. هاد لا دغوات تخوا نرسمها حتى هي، نعطي 2 بوين 0.80 0.80 ها هي عندي 80 غنرسم لا دغوات. الا جيت حتى هي نتيستي او غنلقى بان راه ابارتيان للدومين دي سوليسيون. دونك هاد الفوق كامل ما بقاش داخل لي في الدومين دي سوليسيون، مشى بقى لي هاد البوليغون هذا اوفر، هذا كامل راه داخل، هذا كامل داخل. شنو لي كونطرانت عندي؟ عندي واحد لي كونطرانت وحدين اخرين اللي هي اكس كبر من زيرو وعندي يغريك كبر من زيرو. دونك لي بوين نيجاتيف مالو كاملين مبقاوش داخلين، يعني بقى لي هاد البوليغون هذا هو اللي داخل، او ا بي سي دي هذا هو اللي بقى داخل. لي بوين نيجاتيف ما بقاوش داخلين ليا، اش عندي اكس و يغريك كبر من زيرو. دابا شنو لقيت؟ دابا الدومين دي سوليسيون ديالي ها هو باغ لا ميثود غرافيك. دونك باش غادي نحسب لو بروفي ديالي شنو غادي خصني ندير ونشوف شحال لا فابريكاسيون ديال لي برودوي ديالي اللي غندير. غادي خصني بوين، دونك غادي تخصني واحد البوين اوبتيمال اللي غادي نخدم عليها باش نلقى لا سوليسيون ديالي في هاد الدومين دي سوليسيون. دونك هنا تنخدموها بدو ميثود، سوا باغ لا ميثود دو ريسونسمون دو سومي ou bien par la méthode دي دغوات باراليل. غادي نبداو بلا ميثود دو ريسونسمون دو سومي. هاد لا ميثود ساهله، كتقول لك كنشد نقطه في هاد البوليغون كامل، كل نقطه غنشدها غندير لها الاسقاط، نشوف الكوبل ديالها اكس و ايغريك وغنحسبها في لا فونكسيون اوبجيكتيف. غادي نشوفو او شحال الكوبل ديالها عنده اكس و ايغريك 0 0، غنبداو في الاو. دونك 0 0 فاش نعوضها هاد 0 0 غنمشي نعوضها في لا فونكسيون اوبجيكتيف هادي. دونك عندي 0 0 0 يعني زد ايكال اش 0. غنمشيو للسومي ا. السومي ا عندي 30 0 هو هذا السومي ا عندي 30 0 نعوض تعطيني 600. لا ميم شوز بي تا هو نسقطو نعوضو تا سي و تا دي. دونك لو بروبليم ديالي شنو هو؟ ديما تنرجع لو بروبليم اللي بغيت نحل. لو بروبليم هو الماكسيميزاسيون دو بروفيت. دونك تنشوفو اكبر نقطه شنو هي، شنو هو البروغرام اوبتيمال عندي هنايا، هو هذا هو اكبر عدد، هادو هما صغار عليه كاملين. دونك البروغرام اوبتيمال هو هذا. دونك شنو غنقول؟ خصني باش نديجاجي واحد لا مارج اوبتيمال خصني نفابريكي 32 ديال لارتيكل دو بوتوري و 48 بلوتو ديال اش دي زارتيكل ديمو باش يعطيني واحد لا مارج اوبتيمال ديال 3520. هادشي انا حليت المشكل باغ لا ميثود دو ريسونسمون دو سومي. دابا نمشيو نخدمو باغ لا ميثود دغوات باراليل وغنلقى ميم ريزولطا. الا لقيتي الريزولطا ماشي بحال بحال راك غلط. لا ميثود هادي دغوات باراليل كونسيست اش باش نديرو واحد تنشوف ديما تنشوف لا فونكسيون ديالي زد ها هي نسميوها دي دو زد. غنمشيو اون دو بريزونتي لا دغوات بور لاكيل لا مارج اي نول، سيتادير هاديك زد نعطيها ايكال زيرو، هاد لا مارج ديالي راه نول كتساوي زيرو. غادي نخرج الفونكسيون كارتيزيان عندي شنو هي ايغريك، ها هي دي زد ايكال زيرو، دي زيرو ديالي هي هادي. هنا خرجت ايغريك شحال تعطيني هي 20 سور 60 هي ناقص 1 على 3 وهادي 20 على 60 هي هادي كنرد على جي كتولي ناقص هي 1 على 3. هذا هو الكوفيسيون دو لا دغوات ديالي. هاد الكوفيسيون ديريكتور دو لا دغوات مالو هو اللي تيفيكسي لي لا دغوات، هو اللي تيفيكسي لا دغوات. و دي دو زد ملي تنهو هاد لوردوني ا لوريجين هو اش هو اللي تيحرك لي لا دغوات ديالي بحال هاد الدغوات مثلا هاد الدغوات هذا هو لوردوني الكوفيسيون ديريكتور تيبقى فيكسي وهاد الدغوات كتبقى غادا جايه بالنسبه لوردوني ا لوريجين. داكوغ دابا شنو غندير؟ غادي خصني نماكسيميزي لو ماكسيموم بوسيبل هادي حيت خدام في الماكسيميزاسيون. دابا كيفاش نماكسيميزي؟ يعني غادي نشوف اكبر نقطه، غادي نشوفو نعوضو نعطيو الاكس هنايا في لا مارج اي نول نعطيو الاكس 0
إيكغيك تعطيني زيرو، نعطيو لإكس تلاتة غتعطيني إيكغيك ناقص واحد. نرسمو هاد لي دغوات باغي بالنسبة لهاد لدغوات. شنو عندي زيرو زيرو تلاتة ناقص واحد هي هادا، زيرو زيرو غادي يدوز لي لدغوات يدوز لي من أو، وغدوز لي من ناقص واحد تلاتة مبيناش مزيان هنايا ها هي. داكوغ، دابا نرسم لي دغوات باغاليل عندي هنايا كاملين، هاد لي دغوات باغاليل ولكن ميمكنش يوصلو لهنا. علاش؟ حيتاش خصني اي دغوات باغاليل مع هاد لا دغوات دون لاكيل لا مارج اي نول خصها تكون قايسه واحد البوان في هاد الدومين دي سوليسيون. داكوغ، يعني اكبر نقطه هنايا قايسه هاد الدغوات باغاليل هي سي. ابعد نقطه كيفاش نعرفها؟ الا جيت رسمت الدغوات باغاليل بالنسبه لبي، هانت بي دايزه من هنا، كنمشي غير لهاد الايكغيك، هاد ايكغيك هادي كنمشي ايكغيك تنشوف لا دغوات شكون اللي دايزه من الفوق. الا رسمت هنايا ديال بي دايزه هكا غتكون من تحت من هذا، حيت سي هي اكبر نقطه. رسمت ديال دي غتكون دايزه من هنا، ولا رسمت ديال ا تكون دايزه من هنا، دونك سي هي اللي دايزه من الفوق. دونك هادي هي البوان اوبتيمال ديالي. و تنعوض ملي تنلقى البوان ديالي اكبر نقطه عندي تنسقط تنشوف الكوبل ديالها اكس و ايكغيك و تنعوضها في لا فونكسيون اوبجيكتيف بحال هاد الشكل. لا ميم شوز بالنسبه لهادي، وتخرج ليا شنو تيخرج لي؟ كتخرج لي لا مارج اوبتيمال. ونكونوا هنا سالينا ليكزيرسيس 1 بالنسبه للتي دو ريشيرش اوبيراسيونيل. ان شاء الله نعاود فيديو واحد اخر باش نشرح فيه ليكزيرسيس الثاني. هو انا خلاص راه درت ليه كوريجي، ومن بعد ندوزو لا ميثود دو سامبلكس ولا لا ميثود الجبريك.